طلابنا الحلوين داخلين اولى ثانوي، دي ستيب 4، وكمان تنفع لطلاب البكالوريا اللي ربنا معاهم يعني. هنعمل حاجه حلوه جدا في البكالوريا ان شاء الله. بنتكلم في الستيب 4. ادي هنبدا بالكلمات كالعاده. ادي graduate، ودي كلمه مهمه جدا. graduate تنفع اسمه فعل، يتخرج او خريج، وهنعرف الفرق بينهم دلوقتي. career هي الحياه المهنيه للفرد. owner اللي هو طبعا تنفع اسمه فعل، هو يكرم او يشرف، وتنفع الفخر او الشرف. honesty الامانه. welfare prosperity، الاثنين دول بيجوا مع بعض دايما. welfare and prosperity، welfare and prosperity، فنخلي بالنا من الاثنين دول. unity اللي هي الوحده. average معدل. relatives اقارب. shelter مأوى، ودي كلمه قديمه جدا. treatment يا اما طريقه العلاج او طريقه المعامله، لما حد يعامل حد كويس او لما حتى يعالج حد. war الحرب، خلي بالكم ان ال8 نطقت او مش وار، انا قلت له وور. economy الاقتصاد. hard currency العمله الصعبه، يعني اي عمله شديده، يعني مثلا تلاقي الدولار، اليورو، الجنيه الاسترليني، دي عملات طبعا هارد كرنسي. tolerance التسامح، ودي مهمه جدا لو انا حطيت هنا intolerance بقت عدم التسامح او التعصب. empathy التعاطف. urgent ملحق وعاجل. necessity ضروره، وده الاسم. source مصدر. religion الدين. evil الشر. reflect يعكس. survive ينجو او يحيا او يعيش. peace السلام. charity اللي هو العمل الخيري. confusing شيء مربك. confused مرتبك، ده للاشخاص. عندنا كده حضراتكم السيتيزن مواطن، والسيتيزنز مواطنون. establish يؤسس او يبني. aspects نواحي او جوانب. aspects of life نواحي الحياه، جوانب الحياه. morals الدرس الاخلاقي. values اللي هو القيم. لو بصينا كده على الناحيه الثانيه، ادي كلمه attack يهاجم. enemy عدو. harm ضرر. disease مرض. actually في الواقع. organic عضوي. عضوي يا شباب يعني we used no chemicals، احنا بنستخدم او استخدمنا مفيش كيماويات خالص، اكل بيطلع كده بطبيعه ربه، ده اورجانيك. miserable بائس. stress الضغط او الاجهاد او الارهاق. strain التوتر او الاجهاد. leisure دايما تيجي مع leisure time وقت الرفاهيه، وقت الفراغ. trivial تافه. sleepless ما بينامش. depressed مكتئب. depressed مكتئب. irritable سريع الانفعال، سريع الغضب. عندنا endless بلا نهايه. needless بلا داعي. need يحتاج، ونيدلس مالوش لازمه. boldly bold جريء، bold اللي بجراءه. warrior اللي هو worry يقلق، warrior اللي هو الشخص اللي بيقلق دايما. cultivate تساوي agriculture. cultivation اللي زراعه، cultivate يزرع. retire تقاعد. entertainment التسليه. recreation اللي هو الاستجمام او التسليه. get worse يتدهور او يزداد سوءا. overworked شخص يعني بيعمل جاهدا، يعني شخص مجتهد، واحد مجهد، واحد overworked. ادي over وادي worked. طبعا اي حاجه فيها over زي ما قلنا الحصه اللي فاتت انها بيبقى زياده عن اللازم. renew يجدد. brain workers العمال العقل، اللي هي الوظائف اللي بتحتاج شغل ذهني. muscles لو تلاحظوا كده يا شباب ان السي سايلنت. make use of. make full use of يستغل استغلالا جيدا. magical سحري. enhance قوي. وهذا عندنا كلمة witness اللي هو شاهد أو يشهد، طبعا اسم أو فعل. عندنا طبعا كلمة witness يشهد أو شاهد. enthusiasm الحماسة تساوي excitement، حاجة أكبر كمان من الحماسة، حاجة أكبر من enthusiasm الحماسة، أكتر من الاكزايتمنت يعني. عندنا اللي احنا قلنا عليه ادي اللانجوج نوتس. في يا شباب عندنا في اللانجوج نوتس دول
حاجة زي الكلمات دي. graduate in يتخرج في تخصص. graduate in medicine, graduate in law, graduate in مثلا physics، أي نوع من المجالات. graduate as يتخرج يعني لازم يجرى وظيفة. graduate as a doctor, graduate as a lawyer, graduate as engineer. graduate from يتخرج من، وطالما هي فعل فهقول from. انما لو قلت لك a graduate of خريج، يبقى لا يقصد بها فعل هتاخد from، لا يقصد بها اسم تاخد of. لو قلت لك he is a graduate of Cairo University، هو خريج جامعة القاهرة، أو he graduated from Cairo University، هو تخرج من جامعة القاهرة. يبقى يتخرج الفعل ياخد from، الاسم ياخد of. على سبيل المثال، واحد my cousin has كذا artificial intelligence، graduated in ولا graduated from ولا graduated of ولا graduate at. طبعا احنا ما خدناهاش. of عايزه a graduate of، فما فيهاش اي لا يقصد بها اطلاقا اسم. graduate from عايزه اسم الجامعه. انا هنا عندي تخصص a graduate has graduated in. I am a graduate، ادي الاه هنا، دي ايه هنا ده؟ لا ده انا هتكلم على اسم، يبقى عايز كلمه of. May graduated Space Medical School last year. Graduated from تخرجت من Medical School اللي هي كلية الطب. طيب I am a هنا تدينا ايه؟ اسم. برافو، حد بيقول لي graduate of. I كذا Cairo University، عايز اقول انا تخرجت من جامعة القاهرة، يبقى graduate from. عندنا اللي جايين دول بقى لذاذ جدا، وبتلاقوهم في على فكره اللانجوج نوتس بتدينا لغه عاليه بشكل حلو يعني. جوب وظيفه، وده اسم مفرد يعد. عشان كده لو اتكلمت على وظيفه بس تبقى جوب، لو اتكلمت على وظائف جوبس. انما لو قصادها لكلمه ورك معناها الشغل، العمل، وده اسم مفرد لا يعد. كل الناس بتبقى في الشغل الساعه 8، فاللي صنايعي واللي محامي واللي دكتور واللي فلاح واللي مدرس واللي طالب واللي اي حد بيروح الشغل. يبقى هل كلنا متساويين في الشغل؟ لا، عندنا وظائف. فكلمه جوب تقصد بيها وظيفه، انما ورك اللي يقصد بيها العمل. يبقى كلمه ورك هي كلمه مفرد لا تعد، يعني ما ينفعش احط ليها اس وتيجي في السطر اللي تحتيه على طول ادي يا جماعه احط لها وركس. اتاري تنفع تتجمع works في حالة الأعمال الفنية والأدبية. لما نتكلم على نجيب محفوظ works، أعمال نجيب محفوظ. هاني عازر works، أعمال هاني عازر الفنية، سواء إذا كان في الهندسة يعني. نتكلم على دافنشي works. يبقى أنا بتكلم شباب في الأعمال الفنية والأدبية فقط ينفع تحط لها اس. بروفيشن دي الوظائف اللي محتاجه تدريب، زي طلاب الطب لما بيدرسوا السنه السابعه في المستشفيات اسمها الامتياز، طلبه كليه التربيه لما يروحوا المدارس يتدربوا على ازاي يشرحوا للتلاميذ مثلا التمريض، دي اسمها بروفيشن. كارير بقى الحياه المهنيه، الحياه اللي انت قضيت فيها فتره طويله خالص بنقول عليها كارير، دي بقت مهنتك. ففي حد من المهنه بتاعته المحاماه، في حد المهنه بتاعته المحاسبه، في حد المهنه بتاعته الفلاحه او الصنايعي، دي اسمها الكارير. والناس تقول لك انا بدور نفسي على كارير كويس. فمثلا لو قلت كده most كذا were require that you pass an interview، معظم الايه محتاج انك انت تجتاز an interview. most work ما تنفعش work طبعا، انا اسم مفرد لا يعد. وموست ورك ده اسم مفرد، لو اسم مفرد هنا يا باشا هتحتاج اس هنا يا باشا، عشان اتفقنا ان الاسماء المفردة بتاخد اس مع الفاعل. طيب موست جوب ما تجيش، يبقى انا الوحيده اللي عندي هي كلمه موست جوبس. معظم الوظائف محتاجه انترفيو. Do you have any suggestion for voluntary؟ برافو، في حد قال لي voluntary work، ما احنا حافظينها من الاعدادي. شكرا.
طيب they don't pay much but they don't pay me much but I really enjoy the nature of طبعا هنا of work انا بستمتع بطبيعة العمل. لو جيت في الكلام اللي بعديه عندنا work for يعمل لدى شخص، لدى مؤسسة، لدى شركة. work on يعمل على إنجاز حاجة، يعني يعمل على مشروع، يعمل على اختراع، يعمل على نفسه، يعمل على، يعني مثلا لما في حد يقول I work on myself، أنا شغال على نفسي عشان أبقى كويس في الإنجليزي. work as يعمل كوظيفة. work with يعمل مع أشخاص. work in أو at يعمل في مكان، طبعا in مكان صغير، مكان كبير، وat مكان صغير. work out يستنبط أو يستنتج أو يحل مسألة رياضة، فدي أفضل حاجة ل work out. مثال he works a surgeon in a big hospital. برافو، حد بيقول لي as لأن وراها وظيفة. a lot of Egyptians need to work space their pronunciation. الكثير من المصريين يعملون على تحسين نطقهم. برافو، work on. they also communicate to stop health problem from happening. they work with communities يعملون مع المجتمع. طيب I am working كذا my father to get him to take me to the airport. I work with my father. تعالوا كده نشوف مع بعض الفقرة اللي بعدها. عندنا بقى موضوع مهم جدا جدا جدا، حاجة اسمها المحددات، الكوانتفيرس. الكوانتفيرس يا شباب اللي هو التعبيرات اللي بتدل على العدد والكمية. عندنا 3 جداول. 1 الأسماء اللي بتيجي وراء اسم جمع، يعني هنا بيجي وراء اسم جمع. لو أنا قلت لك مثلا كده ادي many العديد من، several العديد من، few قليل، و a few قليل، و how many، كل دول وراهم لازم اسم جمع. انما الكلمات دول بيجوا وراء اسم لا يعد، زي كلمه much و plenty of و little و a little و how much. طبعا a lot of كثير من، lots of كثير من، some و any. المربع الثالث ده ينفع مع اللي يتعد ولا ما يتعدش. يبقى انا عند المربع الاولاني مع اللي يتعد، المربع الثاني مع اللي ما يتعدش، المربع الثالث مع الاثنين countable و uncountable noun. تعالوا نمسك كل واحده فيهم كده. طبعا a lot of و lots of كثير من هتيجي مع الجمله الخبريه المثبته، زي ما اقول I have got a lot of friends. الناس عارفه ان friends اسم يتعد. و I have got a lot of money او lots of money، الفلوس اسم لا يعد. الفلوس تعد ولا تعد يا شباب؟ طبعا لا تعد. اللي تعد الجنيه اللي جواها، يعني معايا جنيه 2 3 4. لكن كلمه فلوس هي كلمه مفرده لا تعد اصلا. فلو مثلا ال1000 جنيه اسمها فلوس، والمليون جنيه اسمها فلوس، ولو البنك مليان فلوس، يعني مش معقول واحد يقول انا عايز 20 فلوس، لا هي عايزه 20 جنيه. طيب زي العيش بالظبط. لو انا قلت مثلا عايز 20 رغيف يبقى 20 لوز. لكن ما اقدرش اقول اديني 20 عيش، ما تجيش. تمام. many مع الاسماء التي تعد فقط. I haven't got many friends، ليس لدي اصدقاء كثر. have you got many friends طبعا تيجي مع الجمله تنفع الجمله المنفيه والسؤال والجمله المثبته. much تيجي مع الاسماء التي لا تعد، زي I haven't got much money، ليس لدي الكثير من المال. have you got much money، هل لديك الكثير من المال؟ جمله منفيه وتنفع جمله مثبته وينفع سؤال برضه. طيب مثلا a few و few، خلي بالك الاثنين ده بقى ده الحلمين. a few قليل ويكفي. a few قليل ولا يكفي. كلمة a few تفيد الإثبات، إنما few بس تفيد النفي، إنما دي إثبات. I have a few experiences، لدي خبرات قليلة لكنها كافية. I have few experiences، أنا عندي خبرات قليلة ولا تكفي، يعني ما ينفعش أتوظف بيها. نفس الكلام ينطبق على مين يا شباب؟ ينطبق على little و a little.
يعني little قليل ويكفي، انما little بس قليل ولا يكفي. نفس الفكره، ادي little بس نفي، انما little تبقى اثبات. I have a little money، لدي القليل من المال لكنه يكفيني. لكن I have little money ليس لدي مال يكفيني. تمام يا شباب؟ عندنا some واني. خلي بالكم ان some تيجي مع الجمله المثبته والعرض والطلب. والعرض والطلب هو عباره عن سؤال. لما اقول I found some good stories، انا لقيت بعض القصص الكويسه. او I drank some water، طبعا هنا ادي stories اسم يعد وكلمه water اسم لا يعد. Would you like some tea؟ ده سؤال، بس السؤال ليس الهدف منه الاستفهام، انما الهدف منه العرض. Would you like some tea؟ هل ترغب في بعض الشاي؟ تحب تشرب شاي؟ او can I have some of these oranges؟ هل يمكنني ان انا اخذ بعض من هذه البرتقال؟ يبقى هنا ده برضو الطلب. يبقى سؤال العرض والطلب تاخد some مش any بقى بتاخد انهي جمله طبعا any بتاخد طبعا اسم يعد او لا يعد، وكمان هي تيجي مع الجمله المنفيه وتيجي مع السؤال، واحيانا في الجمله الشرطيه. I don't want any problems، مش عايز اي مشاكل. I didn't drink any juice، لم اشرب اي عصير. مش معقوله انا لم اشرب بعض العصير يبقى انت شربت كله. ومش معقوله تقول انا مش عايز بعض المشاكل يبقى انت عايز مشاكل كتير. لا، انا لا اريد اي مشاكل. طيب do you have any experience؟ هل لديك اي خبرات؟ انا ده سؤال الهدف منه الاستفهام، عايزك تقول عندي خبرات ولا ما عنديش. if you find anything contact me at once، طبعا دي حاله اف الاولى. بس احنا عندنا بقى شيء لذيذ جدا، حاجه شباب اسمها حاجات بتبقى منفيه في المعنى مش في الشكل، زي hardly دي نفي تساوي نوت، زي scarcely اللي هو نادرا، seldom نادرا، never ابدا، without بدون، refuse يرفض، to صفه to، انا عايز صفه، عايز adjective. زي اللي قلت لك he never had any luck، مش محظوظ، ما عندوش اي حظ. تساوي he had no luck، ليس لديه اي حظ. we hardly had any money، ليس لدينا اموال. طبعا hardly هنا تساوي not بالظبط، معناها we don't have. ماشي يا شباب؟ دي بالنسبه للكونفيرس. طيب لو انا اتكلمت في دول I need rice please I need a small amount، لو انا عايز اختار صح اجي خط تحت كلمه رايس، ورايس ده اسم مفرد لا يعد، اوتوماتيك هستبعد a few وهستبعد few لان دول عايزين اسماء تعد. طيب عندنا عايزين نشتري رز لان عندنا قليل، يبقى عندنا رز كتير. طب لو عندي كتير انا مش هشتري، يبقى هنا كده I need a little rice. طيب I have hardly money left I spend all it on clothes. انا spend all it on clothes، انا انفقت كل المال على الملابس. يبقى I have hardly no money. طب ما تقول ما تنفع، اقول لك لا يا باشا، ادي hardly نفي ونو نفي يبقى دي تتشال. hardly طبعا ده نفي فصم اوريدي تتشال، ومين ما تنفعنيش لان ماني اسم لا يعد فيبقى any. وفعلا I have hardly any money تساوي I haven't any money. There is يوجد equipment معدات in the new office في المكتب الجديد so we need to buy some more، محتاجين نشتري. يبقى اذا عندنا قليل يبقى انا ماتش ما تنفعنيش وماني كمان ما تنفعنيش. equipment معدات ترجمتها في العربي اسم جامع، لكن معناها في الانجليزي هو اسم مفرد يبقى اللاتين. تمام؟ ننتقل للجزء اللي بعده، وده جزء برضه مهم في الترجمه. احنا يعني طبعا هو احنا ما بنشرحش قواعد في الكورس قوي، احنا بس بنشرح سكيلز عشان خاطر بس واحنا بنترجم. عندنا استخدام الآ والآن، ودول هيبقى موضوع ضخم كبير جدا وهنتكلم فيه في المنهج ان شاء الله. طبعا الآن للاسماء النكره اللي تبدا بحرف ساكن، والآن اللي تبدا بحرف متحرك. طبعا احيانا بيستخدم الصوت وده موضوع هنتكلم فيه، لكن احيانا في كلمات بسميها
الاسماء المعنويه هي لا تاخد لا ولا ان ولا ذا، هي اولا اسماء لا تعد، فلا تاخد لا ولا ان. وكمان الاسماء دول ما ينفعش معاهم ذا، لان بتكلم عليهم بشكل عام. يعني احنا نقول الرياضه تعزز التفاهم بين الشعوب، حلو ماشي، فالطالب يقول ذا سبورت، خطا. الانجليزي سبورت بس. الامانه هي اونست بس. الموت هو ديث بس. الحب هو لاف بس. النزاهه انتجريتي. ففكره ان انا في العربي لازم احط لكن في الانجليزي لا، ممنوع. يبقى الاسماء المجرده رجاء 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 ما تاخدش ذا الا في حاله القصد، ودي حاله بسيطه جدا، وطبعا ده هنتكلم فيه بالتفصيل في 1/4. يعني كلمه جود الخير، زي ولا جود مورنينج. ايفل الشر، اسم معنوي. بيوتي الجمال. تروث الحقيقه. اونستي. ويلفير لاف الحب. بروجرس التقدم. بيس السلام. فريندشيب الصداقه. اونر الشرف. سيفتي الامان. لما اتكلم يا شباب على دول ما ينفعش اقول لك ذا ايفل، لا هي ايفل بس. ما ينفعش اقول لك ذا بيوتي الجمال، هي البيوتي بس، الا طبعا لو انا قصدتها، لكن ده هنتكلم فيه بعدين. في عندنا برضو لازم تخلي بالك من الفريزال فيربس اللي هي حروف الجر. حرف الجر يدخل على حاجه معينه، على فعل معين يغير معناه. واشهر حاجه فيهم احنا خدناها قبل كده طبعا، لوك افتر يعتني بيه. طبعا لوك بس معناه ينظر، لكن لوك افتر يعتني بيه. طب لوك ات ينظر الى. طب لوك فور يبحث عنه. طب لوك انتو يتحقق من الامر. طب لو قلت لوك لايك يشبه. لوك فورورد تو يتطلع الى. لوك اب تو يحترم. لوك داون انتو يحتقر. فطبعا دول هيبقى يعني ان شاء الله لما نشد شويه في المنهج كده ممكن ما يبقوش السنه دي اصلا، فهتلاقوا الدنيا ان شاء الله ظبطت. لازم يا شباب نقدر نترجم الجمله كويس. فكره المضارع التام اللي هو هاز وهاف وتصريف ثالث، هتلاقي عندك كده لقد وراها فعل ماضي. لقد وفعل ماضي تترجم حاجتين اتنين، يا اما ماضي بسيط يا اما مضارع تام. نحدد وقت بقت ماضي بسيط، ان ما حددش وقت يبقى مضارع تام. زي الجمله دي لقد وصلوا من قنا توا، بس امتى انا ما اعرفش، فاقول لك they have just arrived from قنا. لم تنتهي من اداء واجباتها بعد. امتى يعني امبارح ولا النهارده ولا من ساعتين، انا ما اعرفش برضه. she hasn't finished her homework yet. طبعا دول من ضمن الكلمات اللي دل على زمن المضارع التام. تمام يا شباب؟ عندنا لما ابدا بتو المصدر، طبعا المصدر هو اصل الفعل من غير اي حاجه، فانا لما احب ابدا بيه كفاعل، فتو watch a football match is the best pleasure. ان اشاهد، طبعا استخدمت كفاعل تو المصدر. ان اشاهد. to be polite ان اكون مؤدبا. لما اقول لك to be honest ان اكون امينا. طيب سحر prefers to read science books. طبعا هنا جت كمفعول تو المصدر. وممكن كمان اقول he traveled to America to study، هنا طبعا اللي هي لبيان السبب انا ليه. احيانا برضه شباب الاي ان جي يجي يحل محل فاعل، زي ما اقول لك driving is my favorite hobby. فدرايفنج هنا معناها القياده. او I like cooking انا بحب الطبخ، طبعا هي كمفعول. او احمد has bought an amazing flat، هنا طبعا الاي ان جي ادتنا صفه. في عندنا فكره المفعول المطلق، او احيانا المضاف والمضاف اليه. زي ما اقول لك كده مثلا the Ministry of Education، او ممكن تبقى education the Ministry of Education اللي هي وزاره التربيه والتعليم. ممكن اقولها Education Ministry او the Ministry of Education، او the pollution problem او the problem of pollution. عندنا شباب بقى الموضوع المهم جدا والاخير هنا الموضوع المفعول المطلق. طبعا احنا عارفين يعني ايه مفعول مطلق، اللي هي كلمه اتخذت من نفس لفظ الفعل
ضرب ضربا، اكل اكلا، مشى مشيا، مش عارف كتب كتابه. الانجليزي ما عندناش مفعول مطلق، الظرف بيحل محل المفعول المطلق. يعني لو قلت كده مثلا مثلا be regularly visited، هو يتم زياراته زيارات منتظمة، أو have gradually improved، تحسن تحسنا تدريجيا. gradual هي على فكرة المفعول المطلق، regularly المفعول المطلق. grow seriously worse، الأمور تزداد بشكل ازديادا خطيرا، طبعا هنا seriously. زي ما مثلا أقول لك كده إني smoke التدخين affects health الصحة badly، يؤثر التدخين تأثيرا سيئا على الصحة لو أنا ترجمة، أو التدخين يؤثر على الصحة بشكل سيء. في الإنجليزي ما عندناش مفعول مطلق، لكن في العربي موجود. هنتقابل مع بعض الحصة اللي جاية إن شاء الله، ولغاية ما نسجل الستيب 5 إن شاء الله في رعاية الله.